السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا أمر متكرر ومر علينا كثيرا. تجي مثلا في بعض القضايا تحضر الجلسة الأولى، تقدم الدعوة، يجي المدعي عليه يقول والله الدعوة خارج اختصاص المحكمة التجارية مثلا. ثم تجي الجلسة الثانية يجي المدعي عليه ويقول نفس الكلام. تجي الجلسة الثالثة، الآن المدعي قدم الدعوة ثم قدم البينات، وفي نفس الجلسة يجي المدعي عليه ويعيد نفس الدفع الشكلي، والدائرة تطلب من المدعي عليه الجواب على الدعوة، فتجد المدعي عليه أحيانا يجاوب بجواب مختصر، بجواب غير ملاقي، ثم يجيب ويعيد موضوع الرد والدفع الشكلي. هذا التصرف هل هو تصرف صحيح لأن المدعي عليه مقتنع بأن الدائرة غير مختصة بنظر الدعوة؟ أكيد هذا التصرف تصرف غير صحيح وقد يضر المدعي عليه. ليش يضر المدعي عليه؟ لأن الدائرة قد تعد المدعي عليه ناكلا عن الجواب، وإذا عدت الدائرة المدعي عليه ناكلا عن الجواب قد تجري الإجراء الشرعي ويترتب على النقول أمور أخرى، وقد يحكم للمدعي بالدعوة بناء على نقول المدعي عليه عن الجواب. البعض يظن أن بهذه الطريقة أنه يصل إلى مطلوبه ويصل إلى مراده من الترافع، أنه يختصر وأنه لا يجيب بجواب ملاقي. هذا غير صحيح تماما. لابد أن تجيب. إذا كان عندك دفوع شكلية رأيت الدائرة ما تجاوبت معها، لابد أن يكون حاضر عندك الدفع الموضوعي. يعني باختصار الطريقة أنك تقدم الدفع الشكلي والدفع الموضوعي، أو إذا أردت أن تقتصر على الدفع الشكلي فقدم الدفع الشكلي. رأيت أن الدائرة ما اقتنعت بالدفع الشكلي أو طلبت منك الدفع الموضوعي، تقدم مباشرة الدفع الموضوعي حتى تكون متجاوب مع الدائرة القضائية ولا تصل إلى موضوع النقول أو الحيدة عن الجواب. طبعا أنا تكلمت أن البعض يختصر ونقدت الاختصار. طبعا الاختصار من حيث العموم ممتاز. ممتاز متى؟ إذا كان الجواب ملاقي أو سبق أنك جاوبت بجواب واضح ومفصل ثم أعيد نفس السؤال أو نفس الدعوة أو نفس الطلب، فبالإمكان أنك تقول سبق الجواب على ذلك في لائحتي الماضية، في لائحتي المقدمة بكذا، سبق ذكر هذا في لائحة الدعوة إلى غير ذلك. كونك تحيل على ما تقدم وتختصر هذا شيء جيد. تقول أكتفي بما تقدم، نعم شيء ممتاز. لكن أن تكرر هذه العبارة وحينما نرجع إلى لائحة الدعوة والجواب والاعتراض لا نجد أي جواب ملاقي، هذا محل إشكال. ومر عليه العديد من القضايا. أنا ما تكلمت في هذه الحلقة إلا لأنه مر عليه العديد من القضايا. تجد أطراف الخصومة يحضر بعضهم وفي كل جلسة لا يجيب بجواب ملاقي. آخر الجلسات مثلا في الجلسة الثالثة ولا الرابعة يقول المدعي ما لحق. طيب البينات وش وضعها؟ الحوالات وين محلها؟ الإقرارات وين محلها؟ وش تقول في الجلسة الفلانية؟ وش تقول في العقد المبرم بينك وبينه؟ هذا الجواب جواب غير منطقي. هناك علاقة قامت بينك وبين المدعي عليه لازم تجاوب عنها، إما بالإنكار إما بالإقرار، والتفاصيل المقدمة لابد أنك تجيب عليها جواب ملاقي. إلا إذا رأيت أن المدعي قدم في نفس الدعوة أمور خارجة عن محل الادعاء، يعني في دعوة مالية قدم أمور جزائية وقال تزوير وبطالب وبدعي وإلى آخره، بالإمكان أنك في الدعوة المالية تقول أنا أركز جوابي على ما يخص الأمور المالية، أما كذا وكذا وكذا فأحتفظ بحقي في الجواب في دعوة مستقلة لأن هذا خارج محل الادعاء. ممكن، لكن من حيث العموم صميم الدعوة وأساس الدعوة لابد أن تجيب عليه بجواب ملاقي. طبعا هذا يكون في الجلسات القضائية، كذلك يكون في اللوائح والدفوع القضائية. يعني كذلك في بعض اللوائح، في بعض القضايا اطلعت على اللوائح الدعوة والإجابة فيها، فمرت علي اللائحة الثانية والثالثة والرابعة مثلا من جواب المدعي عليه والمدعي نفس الجواب يتكرر، أما ما ذكره المدعي ثم يجيب بجواب غير ملاقي. الدعوة في وادي والمدعي عليه في وادي آخر، وهذه مشكلة. هذه لو نظرت لها الدائرة وحققت النظر وركز عليها الطرف الآخر قد تضر الطرف الذي لم يجب بجواب ملاقي. البعض قد يكون من دافع حسن النية لا يجيب، لكن لابد أنك تعرف ما هو الشيء الذي تجيب عليه وما هو الشيء الذي لا تجيب عليه. إذا كان الشيء خارج محل الدعوة أو سبق الإجابة عنه فبالإمكان أن تترك الجواب عنه، أما إذا كان في صميم الدعوة ولم يسبق الجواب عنه فلابد أن تجيب جواب ملاقي. طبعا تكرر في هذه الحلقة جواب ملاقي جواب ملاقي جواب ملاقي. وش معنى جواب ملاقي؟ جواب ملاقي ادعيت على فلان بقرض، لا تجي تقول فلان دعاوى كيدية، أنت الآن ما جاوبت. لابد تجاوب على نفس السؤال. دعيت بقرض لابد تجاوب جواب ملاقي للسؤال. هذا معنى الجواب الملاقي. ذكر المدعي سؤال، قال إن حضرت أنا وياك في بيت فلان وتقابضت أنا وياك المبلغ الفلاني، لابد تجاوب جواب بنفس السؤال. يعني ما تجي تقول دعواك هذه باطلة، كل ما ادعيته هذا سبق الجواب عنه. لا، إذا كان هذا الكلام جديد تجي تقول نعم التقيت أنا وإياك وحصل كذا وكذا وكذا، أو تقول غير صحيح أنا لم ألتقي بفلان وما ادعاه غير صحيح جملة وتفصيلا. هذا هو معنى الجواب الملاقي. الله يوفقنا وإياكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.